السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى إن شاء الله تكونوا في صحة جيدة. كنتمنى إن شاء الله تكونوا في حلة رائعة. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو في ليبيزود 3 غنشوفوا بيان سور la partie اللي très très importante في le module ديال mathématiques financières, le temps moyen de plusieurs placements. ممكن نلقاوها بيان سور في les examens régionaux, ممكن نلقاوهم بيان سور يعني في les examens universitaires et ainsi de suite. Donc غنحاول نعطيكم يعني غير من السميه راها باينه. بغيت لو طون موين، الفائده موين ديال بليزيور بلاسمون، يعني ديال بليزيور بلاسمون. نقولوا بليزيور بلاسمون يعني من جوج الفوق، من دو بلاسمون الفوق. غنعتبروا يعني باش نحاول نفسر لكم اون فيت يعني نوصل لكم الفكره. عندي البلاسمون الاول، يعني البلاسمون الاول بيان سور l'intérêt est égal à comment est égal à bien sûr le capital 1 fois N1 fois T1 علاش على 36000. علاش درنا 1 لان سميتها يعني البلاسمون الاول. عندي بيان سور البلاسمون الثاني، هنا بيان سور البلاسمون الثاني عندي l'intérêt 2 c'est-à-dire يعني الكابيتال 2 1 2 T2 divisé par bien sûr 36000. علاش دابا درنا واحد وهنا درت جوج؟ علاش رقمتهم؟ بوغوا؟ شنو هو لا كوز؟ شنو هو السبب؟ لان هنايا كل بلاسمون وعنده الكابيتال ديالو بوحدو، وعنده لا ديوغي ديالو بوحدو، وعنده لو طو ديالو بوحدو، لان ماشي بحال ماشي سيميلير. صافي داكشي علاش عطيت رقمتهم باش ما يتخالطوش. ممكن نزيدو مثلا شي بلاسمون لان قلنا من جوج الفوق، مثلا البلاسمون الثالث. دونك l'intérêt 3 est égal à le capital 3 1 3 fois le taux 3. أنا تنقلب على le taux moyen. Donc à partir يعني بهاد لي 3 بلاسمون ممكن ليا مثلا ندير واحد القاعدة اللي غنبينها في لا ديمونستراسيون ونعرفوا ملي غنجيبو كيفاش نجيبو لو طون موين. دونك l'intérêt global يمكن ليا نجمعهم دابا لأن 1 l'intérêt 1 l'intérêt 2 l'intérêt 3 يمكن ليا نقول l'intérêt global ديال واحد وجوج وثلاثة. غنجمعهم. الوغ اش غندير؟ غندير مثلا كابيتال 1 فوا ان 1 فوا لو طو 1 علاش؟ على 36000. غير كندير ديمونستراسيون باش نبين لكم في الاخير لا فورمول. عند الكابيتال 2 فوا ان 2 فوا لو طو 2 sur bien sûr 36000 plus capital 3 fois 1 3 fois T3 plus 36000. Alors هنا bien sûr يمكن ليا ندير يعني l'intérêt global d'autre façon، يعني الكابيتال 1 fois 1 يمكن ليا نستعملها يعني طون موين، راها نفسها نيت طون موين 1 plus C2 1 2 temps moyen plus C3 1 3 le temps moyen divisé par 36000. هنا كيما لاحظتوا معايا عندهم نفس المقام، دونك كاين اللي ندير نفس المقام، ما حتى حاجه ما غيرتها. دونك كيما غتلاحظوا معايا عندنا ابارتيغ من القاعده الاولى والقاعده الثانيه كنلاحظوا بانهم بحال. دونك l'intérêt global كتساوي هاد لا فورمول، l'intérêt global الاولى كتساوي هاد لا فورمول. دونك اشنو غندير انايا؟ بيان سور غندير l'intérêt global الاول، يعني هكذا l'intérêt global الاول اللي هو شفتوه يتيقال l'intérêt global. غنطبقها يعني الاول مع الثاني غنطبقها. الوغ باش نلقى لو طون موين. دونك الوغ اش غندير؟ غنشد الاولى اللي هي اشنو؟ غنشد لا فورمول ديالها هذه كامله. داكوغ غنشد هذه كامله. غندير بيان سور سي 1 فوا ان 1 فوا لو طون 1 plus C2 fois 1 2 fois T2 plus C3 fois 1 3 fois T3 divisé par
36000 نفس المقام راهم كاين ديفيزيون كاينش مشكل كتساوينا اشنو لانتيغ جلوبال على هذه اللي فيها طون مويان دونك غنمشي نحط نفس لا فورمول نفس يعني لا فورمول اللي حطيت في الاول سي 1 فوا ان en fait un 1 donc un 1 fois le temps moyen plus C2 1 2 le temps moyen plus C3 C3 fois 1 3 fois le temps moyen divisé par bien sûr 36000 اشنو كنلاحظوا هنايا كنلاحظوا بان هنايا يمكن لينا نحيدوا يعني المقام يعني مشى دونك شنو قال لنا هنايا يمكن لينا نعمل حنا يمكن لي نعمل داكوغ يمكن لي نعمل باغراف يمكن لي نعمل باغراف دونك يمكن لي نعمل يا با دو سوسي دونك اش تولي لي هنايا عندي سي 1 C1 فواش N1 T1 plus C2 fois N2 T2 plus C3 fois N3 fois T3 est égal à هنا عندي يمكن لي نعمل لو طون مويان alors لو طون مويان يمكن لي ندير مثلا C1 fois bien sûr فاش N1 plus C2 fois 1, 2 plus C3 fois 1, 3 donc غير عملت ما درت حتى شي حاجة غير كنعمل أنا شنو باغي أنايا أنا أشنو باغي أنا باغي لو طون مويان أنا باغي لو طون مويان هاد لو طون مويان دونك غنجيبو نخرجو هبط شوية دونك لو طون مويان بيان سور لو طون مويان نحاول نكتبها le temps moyen est égal à اشنو هاد la formule divisé par هاد la formule c'est simple comme bonjour يعني اشنو غنديرو هنايا يعني la somme يعني C1 fois N1 fois T1 plus C2 fois N2 fois T1 d'accord T2 pardon plus C3 fois 1 3 fois T3 divisé par la formule liée capital 1 fois 1 plus C capital 2 fois 1 2 plus capital 3 fois 1 3 يمكن لي نكتبها autre façon يعني le temps moyen يعني la somme ديالاش كي الكابيتال يعني الكابيتال fois يعني لي جور لأن كندوي على لي جور يعني أنا تولي بلي جور فوا بيان سور تي يعني لو طو اللي هو غيكون عندك في التمرين علاش لا سوم ديال بيان سور كابيتال لأن عندي كابيتال فوا لي جور لأن لي جور هنايا راه ما تنساوش لأننا كندوي على بلي جور لأن ان كتكون بلي جور في التمرين تكون طو مويان دونك عرف بأن عندك لي جور دونك ديسي لا اون كونستات بيان كنستنتجو بأن عندنا هاد لا فورمول كوم سا لو طون مويان يعني بيان سور يعني لا سوم ديال الكابيتال فوا لي جور فوا بيان سور لو طو بلس en fait divisé par la somme capitale fois les jours يعني الفرق ما بين البسط والمقام غير بلي جور الفوق en fait غير بلو طو الفوق كنحط لي طو لتحت ما كنحطش لي طو دونك غندير واحد اكزيرسيس دابليكاسيون هكذا باش تفهموا ان شاء الله لان مع لا براتيك دونك دابا نتوما خاص تعقلوا هاد لا فورمول تعقلوا ليها هذه لا فورمول تعقلوا ليها دابا درت لكم غير ديمونستراسيون منين جبنا بيان سور لو طون مويان غنديروا بيان سور واحد اكزيرسيس دابليكاسيون هكذا باش تفهموا ان شاء الله الوغ اكزيرسيس d'application alors soit par exemple عندنا مثلا capital 1 est égal à par exemple voilà 3500 مثلا لي جور مثلا عندنا باغ اكزومبل 45 يوم اللوطو عندنا بيان سور هو 8%
alors soit bien sûr capital تاني غنديرو مثلا هو 6000. alors في لي جور تاني مثلا عندنا اللي هو 50 جور. عندنا bien sûr لوطو تاني اللي هو 6%. عندنا الكابيتال 3 مثلا نديرو مثلا هو 20000 درهم. وعندنا bien sûr جور 3 غنديرو مثلا هو 60 جور. و bien sûr لوطو 3 اللي هو مثلا 10%. لاحظوا معايا هادي كابيتال ديالو كيما قلت لكم بلاسمون الاول، لان كيما قلت لكم في الاول هذا كيسمى بلاسمون الاول، بلاسمون الثاني، عندنا بلاسمون الثالث. دونك انا نطبق القاعده. القاعده ها هي اون نحط قاعده اون كوا اون لو طون موين. نا السؤال كالكولي لو طون موين. السؤال كالكولي le temps moyen de ces placements. C'est simple. Donc, on a le temps moyen, هو la somme de capital fois les jours fois les temps divisé par la somme fois le capital fois les jours. هذه la formule. ها هي. درت لكم la démonstration جات. Donc, c'est simple. نحط le temps moyen. Donc, غندير هنايا واحد باش تهز ليا كاع لي فورمول. دونك اشنو عندي انايا؟ عندي 3500. ها هي. فاش نضربها؟ نضربها في 45 فاش في 8 بلس، لان لا سوم هو لا سوم يعني بلس. عندي 6000 فوا 50 فوا 6 بلس 20000 درهم فوا 60 فوا 10 ديفيزي باغ شنو؟ لا سوم دو كابيتال فوا لي جور. صافي، يعني 3500 فاش نضربها في لي جور في 45 بلس 6000 في 50 بلس 20000 60. صافي. دابا غنحط نشوف لو طون مويان. غنجيب بيان سور كالكولاتريس ديالي وغندير لكم الحساب قدامكم باش هكذا تفهموا. دونك نتبعوا معايا عافاكم. دونك في الاولى اشنو عندي انايا؟ 3500 فوا 45 فوا 8 نسد القوس بلس alors 6000 fois 50 fois 6 سد القوس بلس وفتح القوس 20000 درهم fois 60 fois 10 سد القوس وهبط لتحت فتح القوس 3500 3500 fois 45 سد القوس بلس وفتح القوس 6000 fois 50 سد القوس بلس فتح القوس 20000 فوالا فوا 60 ونسد القوس وندير يساوي تقريبا تعطيك اللي هو لوطو 9.08. لوطو 9.08. دونك فوالا لوطو عندنا موين هو 9.08. كنتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا معايا بيان سور كومون كالكولي لو طون موين دو بليزيور بلاسمون. درت لكم لا ديمونستراسيون منين جاتنا. دونك ان شاء الله يعني عطاكم بيان سور ليكزيرسيس il faut attention. يعني هاد لا فورمول وعندكم في الكالكول لان كاين اللي تغلط في الكالكول بزاف. تنقول لكم بون كوراج بون شونس. معكم بروف دو فرونسي اي بروف بيان سور ديال ليكونومي اشرف المنتالي. اللهم يسر ولا تعسر.